ما هذا الصوت؟ كان هناك شخص حديدي طموح يعيش في مدينة المصانع. حلمه أن يصنع دمية جميلة مثل باقي دمى المدينة، دمية يحبها ويلعب معها. لذا راح يعمل بجد واجتهاد كي يحقق حلمه. عمل دون كلل حتى انتهى من صناعة دمية خشبية صغيرة، ولكنها ظلت ساكنة، فجرب طرائق كثيرة كي تتحرك، وراح يجرب ويجرب ولكن دون جدوى. وفي أحد الأيام بينما كان الحديدي نائما، ضربت المنزل صاعقة. نهض الحديدي من سريره ونظر إلى الدمية، وعلامات الدهشة تظهر على وجهه. إنها تتحرك! إنها تتحرك! حمل الحديدي الدمية وهو في غاية السعادة. راح الحديدي يشتري الألعاب الجميلة للدمية ويلعب معها ويعلمها طوال اليوم، لدرجة أنه أصبح يستهلك الكثير من بطاريته. بدأت الدمية تزحف لتستكشف المكان، وتسببت أحياناً بتخريب الأشياء أو كسرها، وهذا ما كان يغضب الحديدي فيصرخ عليها. وعندها ظهر لأول مرة صوت غريب، كراك. وكلما كانت الدمية تكبر وتتعلم، كان صراخ الحديدي يعلو أكثر وأكثر، فعاد الصوت يظهر مجددا، كراك. كبرت الدمية وطلبت من الحديدي أن تلعب خارج المنزل مع دمى الحي، كراك. ولكن الحديدي ظل يقول لها: إن ذلك خطر ولن أسمح به. سمع الصوت مرة أخرى، كراك. قرر الحديدي أن يصنع لها سترة حديدية لتحميها. ظلت الدمية تلعب وحدها، وصدر الصوت كراك كراك مرارا وتكرارا. ومرت الأيام ونسي الحديدي أن يشتري البطاريات، ولم تكن لديه طاقة للخروج. طلب من الدمية أن تذهب إلى السوق لتشتري له بطاريات جديدة. فتح الحديدي الدرع كي تخرج الدمية، وهنا كانت المفاجأة. الدمية فارغة من الداخل، لقد أصبحت هزيلة جدا. وعلى الرغم من ذلك خرجت الدمية لشراء البطاريات. هبت ريح خفيفة لم تحرك شيئا في المدينة، لكنها كانت كافية أن تطير بالدمية عاليا. قفز الحديدي محاولا الإمساك بها وإنقاذها، ولكن طاقته نفدت وسقط أرضا. لم تستسلم الدمية البطلة للريح، تمسكت بقوة بأحد الأعمدة، ثم نجحت في إحضار البطاريات، فأنقذت حياة الحديدي وأعادت له طاقته. تغير الحديدي وتغيرت حياة الدمية.